السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بالنسبة للسؤال بتاع أخونا اللي بيقول هل يمكن الدهان النهائي بدون فيلر، وإيه أضراره لو عملت كده؟ دي اللي هي شرطة كده بس عشان نفصل. المقصود هنا بالسؤال ده إن لو معجننا، يعني نزلنا مكسور ومعجننا وصنفرنا المعجون ورشينا الدهان النهائي، سواء بقى بويا ساده اللي هي السوليد كولر او بيس كوت وورنيش. طيب هو سيستم وغير سيستم، يعني كشغل سيستم وشعبي ما ينفعش، ولكن هي مش ما ينفعش ان هي مش هيحصل التصاق، لا هو هيحصل التصاق وتماسك، وفي بعض الاماكن اللي بتشتغل على الكلام ده، ولكن ده بيكون اتفاق ما بين صاحب المكان والزبون او العميل، بيكون عايز يمشي حاله. ده بيحصل في ورش كتير، اللي هي الورش الشعبي، اللي هي بتمشي الزبون على حسب حالته. يعني الزبون حالته ما تسمحش ان هو يجيب فيلر ويعمل شغل صح وكلام من ده، فبيقول له انا عايزك ايه، ترش لي العربيه دي على المعجون عشان خاطر اروح ارخص ومش عارف ايه، وبتترش وبتلمع وكل حاجه، عشان ما يجيش حد بس يقول لا هي بتترش، هي بتترش مش ما بتترشش. ولكن تعالوا نقول الخطوات سيستم صح، وصح ليه والغلط غلط ليه. طيب هو الموضوع اننا نرش على معجون، احنا عندنا حاجه اسمها بويا ساده، اللي هي السوليد كلر، اللي هي احمر ساده. احمر هو الورنيش، اسود هو اسود هو اللميع هو الورنيش. السوليد كلر اللي هي البويا الساده، وعندنا مط ورنيش اللي هي البيس كوت. دي اللي بيستخدموها في الشغل الشعبي اللي هو بيرشوا على المعجون. ليه؟ ودي برضو بيشتغلوا بيها، لكن دي فرصة نجاحها أكبر. ليه؟ الصبغة بتاعتها عالية، بترص بتلم، لو في معجون في مش عارف ايه بتلم الليلة. انما المط والورنيش دي بيحتاج لو هو بقى العربية متمعجنة ومش عارف ايه، ده وش أرضية بمصلب، وبعد كده يرجع ويدي وش مط ولون وورنيش والكلام ده. فدي اللي بيشتغلوا بيها بتكون ناجحة معاهم أكتر. الكلام ده أصلا كله مش صح، مش سيستم، ولكن بنقول يعني الفكرة ايه اللي بيشتغلوا بيها. تمام؟ البوية السادة اللي بتبقى صبغتها أعلى وبتلم أكتر بسرعة يعني. طيب السيستم بيقول احنا لو معانا الصاج اهو، وهنا في خبطه نقره، اصبح حطينا معجون. تمام كده؟ المعجون قعدنا نصنفر فيه لغايه ما بقى عامل كده، بقى سوى الصاج. هل ينفع ارشها معجون؟ هو السيستم بيقول ايه بقى؟ بيقول لك لا، بطن فيلر. طب ليه بطن فيلر؟ لان المكان ده عباره عن دهان، ده ورنيش متصنفر وده ورنيش متصنفر او صاج ولكن هو بيكون هنا ايه، دهان، وهنا صاج، وهنا دهان ورنيش مثلا متصنفر، وهنا صاج، وهنا بيكون في حرف ايه، حته بويه مكشفه من الورنيش. ليه؟ لان الدهان عباره عن ايه، عباره عن كاكتر من طبقه كده، ورنيش ولون وارضيه. عبال ما بتفرد ده بالصنفره بتلاقي عامل لك سلم كده اهو. الحته دي عباره عن لون، والحته اللي عباره عن صاج، وفوق اللون هنا كده ايه، هنا دي مثلا ادي الصاج وادي الارضيه واللون كده والورنيش كده اهو بيكون عامل كده. فكل ده حتى لو انت شايفه عدل، لا هو عامل منحنيات. محتاج ايه بقى؟ محتاج طبقه فيلر تنزل عليه. هو مش العلو ده كله، ولكن بعد الرش بيبان تاثيره وسلبيته فعلا. بعد مرحله الفيلر بقى بتخلي كل ده سوا واحد، بتنزل وبعد كده بتنعم الفيلر. المعجون ده في الاصل حبيباته عامله كده كبيره، والورنيش اللي جنب منه هنا حبيباته دقيقه جدا. ليه؟ ورنيش متصنفر ناعم. فاصبح البيس كود بتاعك او اللون او السوليد كلر ده لما تيجي ترشه حبيباته عامله كده. فاصبح الحبيبات دي هتنزل هنا اهو، مش هتعمل حاجه، يا دوبك هترمي صبغه. محتاجه اكتر من طبقه علشان خاطر تقدر تلم اخرام المعجون دي وتنفيذ المعجون ده. ما ممكن واحد يقول انا هديها قشره جرد وكلام من ده، ماشي. هيقابلك مشكله تانية، ان الدهان ده نفسه مش متساوي،
وما ينفعش، احنا قلنا لو هتمعجن على ده هتلاقيه بيحور بعد كده حتى وانت هترش عليه لون، فهي الفكره كلها ما ينفعش. واحنا بنقول ما ينفعش ليه؟ هيعوز يتبطن فيلر ويتصنفر عشان خاطر يبقى كله سليم. الفيلر بقى بيعمل ايه؟ بيبقى عباره كل اللي احنا شايفينه ده كله، والسلالم نشيل بس ايه حبيبات اللون والحبيبات الكبيره بتاعت المعجون، والحبيبات دي حاجات كلها انت لو مشيت ايدك عليها هتلاقيها سوا واحد، ولكن لو ركزت بايدك هتلاقي في ريجه خفيفه نتيجه الفقد اللي حصل هنا، والمعجون ده حبيباته اعلى من ده، وهكذا. هتيجي ترش وحتى لو بقى ساده اللي الشحميه بتاعتها او اللحميه بتاعتها اعلى، مع الوقت هتلاقي برضك بتعمل لك مشكله. الفيلر بقى بينزل بيعمل ايه؟ بيردم على كل ده. الفيلر عباره عن حبيبات صغيره ادق، بتنزل فين بقى؟ بتنزل جوه المعجون، بتملى الاخرام بتاعت المعجون، التنافيس بتاعت المعجون. ممكن حد يقول ما انا همعجن قشره جرد، برضك المعجونه نفسها حبيباتها كبيره. في معجون بتبقى معجين فاين ناعمه جدا، ممكن تملى حبيبات المعجون، لكن هو في الاول وفي الاخر هو طبقه حاجه زي السفنجه مخرمه لسه برضه، ومعجون ستوك هيمص اللون وهيبقع. يعني ده الموضوع كله اصلا هي فكره مش ناجحه، ولكن بنقول المشاكل اللي ممكن تحصل ايه، واللي عنده اي اضافه او اي حاجه على الكلام ده مقابله مشكله بسببها يسيب. الفيلر بقى عباره عن طبقه زي اكنك حطيت حته ايه ازاز، خليت بقى كله سوا واحد. الفيلر بقى نزل، ادي الورنيش القديم، الفيلر نزل على كل ده واصبح عامل كده. الحبيبات الدقيقه الناعمه جدا بقى بعد ما بيتطبق طبعا بتصنفره، بيكون ايه بقى اللي بيحصل هنا بقى؟ طبقه الفيلر بقى بتنزل طبقه ايه زجاجيه كده اهو، خلت كله سوا واحد. اي نعم الفيلر ده خلي بالك، انتبه بقى، الفيلر ده اول ما بينزل على الطبقات دي، لما بينزل على المعجون غير لما بينزل على طبقه ورنيش، غير لما ينزل على حته صاج، غير لما ينزل على حته الدهانات اللي مفروده. فهتلاقي الفيلر قبل مرحله الصنفره هتلاقي في ريجه عامله كده اهو، حاجات عامله كده. ليه؟ وهنا هتلاقيه عدل شويه، هنا هتلاقيه ريح، لو سبته من 3 هتلاقيه مص، المعجون مص، مش الفيلر الفقد دون هتلاقي فيه تحويره عامله لك كده. ممكن تفتكر ان دي مشكله، لا، مع الصنفره هتبدا انت تعالج الريجه اللي هي ايه؟ اللي نزلت على طبقه الورنيش، ونزلت على طبقه اللون، ونزلت على طبقه البرايمر، وعلى الصاج، وعلى المعجون. هتلاقي الفيلر مش متساوي. ليه؟ لان دي الحبيبات اللي هنا مش نفس الحبيبات بتاعت البرايمر، مش نفس الحبيبات بتاعت البسكوت، مش نفس الحبيبات بتاعت الكلير كوت، وهكذا، مش نفس مستوى الصاج. فهتلاقي كل حاجه بتاخد اللي هي عايزاه من الفيلر. يعني الورنيش مش هياخد من الفيلر زي المعجون هتلاقيه بياخد كميه اكبر، لان ده عباره عن ورنيش متصنفر سطح املس. الفيلر هينزل عليه هتلاقيه اصلا بقى ناعم، مش الورنيش مش محتاجه، ولكن انت بتنزل عليه عشان لما تيجي تعمل عمليه الصنفره يحصل اندماج ما بين حبيبات الفيلر وما بين الخربشه اللي انت مخربشها في الورنيش بال 320. يبدا بعد عمليه الصنفره تلاقي السطح بقى ناعم. تيجي تمشي ايدك بقى بعد ما تصنفر بالبلوكه رايح جاي وفوق وتحت ويمين وشمال وسمبوكسات، هتلاقي ده الريجه اللي هنا ظبطت، والريجه اللي ده هتلاقيه خد مثلا الفيلم بتاع الفيلر ده اللي نزل حوالي مثلا 200 مايكرون او 150 مايكرون على حسب اللي انت هتنزل بيه. اللي مش عارف المايكرون ده اللي هو معمول له حلقه لوحده، اللي هو السمك بتاع الفيلم نفسه بتاع الفيلر ده. المكان ده هتلاقيه خد من ال 200 حوالي بتاع 120 مثلا، وده هتلاقيه خد منه بتاع نسبة قليلة مثلا 50، والباقي كله انت لسه هتصنفره. اكتر حاجة هتلاقيها خدت معاك المعجون والمكان اللي عليه السلم اللي هو الفقد، اللي هو الشكل اللي هو نتيجة صنفرة ايه بقى؟ الورنيش مع الفيلر، اللي هو ده اللي هو تنزيل المكسور. يعني احنا لو معانا مكان بعد ما ادي هنا كده ادي حرف ورنيش، بعد ما صنفرناه وادي الصاج اهو وسليم، اتفرد عمل لك الشكل ده. ادام مفيش خبطه واطيه ما تمعجنش، معجنها بالفيلر.
ليه؟ لان هي طبقات دهان، هي في الاصل كانت طبقه دهان فانت فردتها، يعني شلت منها فيلر وورنيش ولون، فانت تحط مكانها. ما تعالجهاش بالمعجون، المعجون تعالج بيه الحاجه اللي بايظه جوه الصاج. انا عندي الصاج هو الخبطه كانت في الصاج هنا اهو، يبقى نعالج المعجون بده. فهي الفكره لا ما ينفعش طبعا على المعجون، ما ينفعش المعجون، لازم فيلر، لازم فيلر. انا عندي جزء عاوز يتمعجن اهو، الجزء ده اتمعجن تمام، يبقى انزل ايه اصنفر بقى اللي حوالين منه، واصنفر ده او معجن الجزء ومصنفره وانزل عليها بالفيلر. ليه؟ الحبيبات لو ما نزلتش بالفيلر وجيت انزل باللون، هنا عباره عن خرام كبيره، وهنا خرام بتاعت الورنيش اللي متصنفر حاجات دقيقه، هتيجي تنزل باللون هتلاقي ده شرب اكتر من ده، والسنون دي بنت لك، وحتى لو نعمته هتلاقي مص نتيجه الفقد اللي هنا والفقد اللي هنا. لازم فيلر. في انظمه ممكن تقول لك لو التلقيطه دي حاجه صغيره اديها فيلر ويت اون ويت اللي هو مرمى سريعه ورش عليها اللون والورنيش ما يجراش اي حاجه، ولكن ده مش افضل حاجه، ده شغل معمول علشان خاطر او سيستم معمول للانتاجيه والشغل اللي هو ايه، وبرضك فيلر، بس هنا انت نزلت في فيلر ويت اون ويت سريع. ويقول لك الافضل كمان، يعني الفكره افضل حاجه يا رجاله فيلر بطيء بيتصنفر، معجون يعني لازمه فيلر بطيء يتصنفر. هنزل باللون ده هيبقى تحايل وقتي، هيبقى معاك في اللون، لو مش النهارده هتبقى معاك، ولو ما بقاش معاك هتلاقي في ريجه، حصلت نتيجه ايه؟ الفقد اللي حصل هنا اهو، ده السطح ده مش ناعم زي ده، مش ناعم زي ده، هتلاقي في ريجه حصلت وحاجات حصلت، تيجي تمره يمين وشمال هتلاقيه مش متساوي. فلازم الفيلر بيتحط، بيبدا بعد كده بقى يتصنفر، تلاقي عامله زي حته الرخامه، ترش عليها اللون والورنيش، تلاقي الموضوع باذن الله تمام، ما فيش اي مشاكل. ولكن لو حد بيرش على كده والشغل طلع سليم يعني ماشي، الامور تمشي، ولكن مش بنسبه سليمه، مش بنسبه صح. لو شغل ستاندر وقياسي صح هيكون غلط وهيطلع فيه مشاكل ويطلع فيه عيوب. ولكن الزبون اللي بيناسبه حاجه زي كده ماشي، في زبون بيناسبه حاجه زي كده بيقول له لا انا مش عايز فيلر يابا، بيروح لواحد قريبه ويجي او حاجه يعملها لي من اقرب سكه ورشها على المعجون، الزبون نفسه بيكون موافق على حاجه زي كده، عايز يلمها من اقرب سكه ويتوكل على الله. اللي عنده اي اضافه يا رجاله يسيبها في التعليقات. اخونا استفاد معانا بالمعلومه، السؤال حلو بصراحه. يا رب تكون الفكره وصلت، واللي بنأكد اهو اللي عنده اي اضافه يا ريت يسيبها لنا نستفاد مع اخونا بالمعلومه. ما تنسوناش في الدعاء، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.